الرحمن الرحيم. وصلنا الآن لتمرين 4 من سلسلة تمارين التحولات الكيميائية التي تحدث في الماء الحيوي. وطريقة التمرين كتقول: نقيس مواصلة محلول مائي لحمض البروميدريك HBr. تركيزه C كيساوي 10 أس ناقص 2 مول لا موازن، باستعمال إلكترودين غير قابلين للتفاعل. مساحتهما S كتساوي 1 سنتيمتر مربع. إذا المساحة لخليط القياس عندنا S كتساوي 1 سنتيمتر مربع و L كتساوي 1 سنتيمتر. فنحصل على G قيمة المواصلة هي 4.28 ملي سيمنز. أولا أحسب موصلية المحلول. أولا حساب موصلية المحلول. دابا موصلية المحلول شفنا في السنة الماضية في الأولى باك قرينا المواصلة والموصلية. كنا قرينا المواصلة نذكر المواصلة كان هي إي على إي. كنا كنقيسو التوتر ما بين خلية القياس وشدة التيار اللي كتمر في داك المحلول اللي محصور ما بين خلية القياس، وكنديرو هاد العملية هادي. ومن بعد شفنا بأن كاين علاقة ما بين المواصلة جي واحد المقدار اللي كيتسمى الموصلية سيغما، وكنا لقينا بأنه هو إل على إس. لا إس على إل، إذا إس على إل جي كتساوي إس على إل في سيغما. شنو هي إس؟ هي مساحة خلية القياس، و إل هي المسافة ما بين داك الإلكترودين ديال الخلية. ومن بعد مشينا قرينا الموصلية سيغما ولقينا بأنها كتعدى علاقة بالأيونات لوندا، مجموع ديال لي لوندا إي الأيون إي في تركيز هاد الأيون هذا. إذا المجموع ديال لوندا الأيون في التركيز ديالو، لوندا الأيون الثاني في التركيز ديالو، كنجمعوهم كاملين كيعطي نحصلو على الموصلية المحلول. هادو العلاقات اللي شفنا. إذا حنا شنو عندنا؟ عندنا جي يعني المواصلة، وعندنا أبعاد خلية القياس إس و إل، ومطلوب منا نحسبو الموصلية. كنخدمو بهاد العلاقة هادي. نعلمو أن المواصلة جي كتساوي لنا المساحة إس على إل في سيغما، يعني سيغما كتساوي لنا إل على إس في جي. نطلعو إل فوق ونهبطو إس. إذا كتساوي لنا إل هي 1 سنتيمتر، نحولو هاد المتر 1 في 10 أس ناقص 2 على إس 1 سنتيمتر مربع، يعني غنضربو في 10 أس ناقص 4. إذا باش نحولو من سنتيمتر مربع لمتر مربع راكم عارفين، إذا قلنا من سنتيمتر للمتر فاش ضربت 10 أس ناقص 2. إذا كان زاد هنا واحد الأس باش ندوز من سنتيمتر مربع لمتر مربع كيتزاد حتى على الأس. إذا 2 أس 2 هي 4. غتحول من سنتيمتر مكعب لمتر مكعب غتولي ديك الساعات 6 أس ناقص 6. إلا مالي درت. إذا هنا باش نحول من سنتيمتر مربع لمتر مربع درت 10 أس ناقص 4. في الجي إذا هي هادي 4.28 ملي سيمنز، يعني في 10 أس ناقص 3. إذا الموصلية سيغما شنو غتساوي لنا؟ غتساوي 0.428 سيمنز متر موازن. السؤال الثاني قال: كيستنتج التركيز المولي لأيونات الأكسونيوم من المواصلة ولا من الموصلية ندوزو للتركيز. واش كاين شي علاقة بين الموصلية ولا المواصلة والتركيز؟ كاينة علاقة، هي هادي كتبتها. الموصلية المحلول كتساوي مجموع ديال الموصليات المولية الأيونية ديال كل أيون في التركيز ديال داك الأيون. هنا خصنا بعدا أولا نحددو الأيونات اللي كاينة في المحلول. نكتبو عندنا معادلة التفاعل. ثانيا حساب التركيز ديال H3O+. صافي. عندنا معادلة تفاعل HBr مع الماء هي، نكتبو المعادلة ديالنا هنا، N ولا HBr زائد H2O كيعطينا Br موان. هذا علاش Br موان؟ لأن هذا حمض. الحمض اش كيدير؟ كيعطي H بلس، كيفقد H بلس. نحيدولو H غيبقى Br، ولا حيدنا شحنة موجبة تظهر بلاصتها شحنة سالبة. داك H بلس غيخدم H2O، يعني غيولي H3O بلس. هذه معادلة التفاعل. نصوبو لها جدول وصفي. لا قبل هنا بلا جدول وصفي غادي نكتبو. إذا المحلول يحتوي على الأيونات. شكون هي الأيونات اللي عندنا في المحلول؟
بي ار موان و اش 3 او بلس. صافي، إذا بي ار موان اش 3 او بلس كيتواجدو بنات، هادو كيتواجدو في المحلول. ومنه نبدا الان الموصله بالمحلول شنو غتساوي لنا؟ لوندا د الايون الاول اللي هو بي ار، لوندا د الايون الاول بي ار موان، تركيز هاد الايونات هادي بي ار موان، زائد لوندا ديال اش 3 او بلس الايون الثاني، التركيز ديال ايونات اش 3 او بلس، زائد وتغادر. صافي، هادشي فوقتاش؟ في الحاله النهائيه، يعني عند التوازن. لوندا بي ار موان في التركيز ديال بي ار موان زائد لوندا اش 3 بلس التركيز اش 3 بلس، يعني بعد ما كيكون تحول توقف. إذا هادو المقادير النهائيه باش نلقاها خصني نمشي ندير جدول وصفي. إذا لننشئ الجدول الوصفي للتفاعل. قلنا الجدول الوصفي الآن ولا عندنا هو الفرصة فاش كنربحو شوية ديال الوقت. قلنا نحاولو نربحو فيه واحد دقيقة ولا جوج نستغلوها في التمارين الأخرى اللي شوية صعيبة. معادلة تفاعل، هنا حالة تحول، هنا التقدم، هنا حالة بدئية، حالة تحول إكس، حالة نهائية إكس فينال. عندنا هنا كميات المادة بالمول. نكتب الآن معادلة التفاعل ديالي هنا. إذا اش بي ار زائد اش دوزو كتعطينا بي ار موان زائد اش 3 او بلس. كنقسمو مع الزائد، ها هي نقسمو مع السهم كما قلت جوج مرات، ونقسمو هنا مع الزائد. إذا هنا عندي ان اي ديال اش بي ار، هنا قلنا وافر، هنا صفر صفر، هنا اكس اكس، هنا اكس فينال، هنا اكس فينال. عندي هنا ان اي ديال اش بي ار ناقص اكس، إذا المعامل هنا هو واحد، ان اي ديال اش بي ار ناقص اكس ماكس ولا اكس فينال. إذا الآن غنمشيو، إذا التركيز ديال بي ار موان في الحالة النهائية شنو هو؟ ان فينال بي ار موان على في. كمية المادة النهائية بي ار موان هي اكس فينال، إذا اكس فينال على في. أنا محتاجوش نمشيو لإكس فينال لأن طالبينا التركيز، مطالبيناش بلا ما نفككو التراكيز، نلقاو غير العلاقة بيناتهم. إذا من خلال الجدول الوصفي، إذا كي داير كمية المادة النهائية بي ار موان مع كمية المادة النهائية د اش 3 بلس كي دايرين متساويين، لدينا ان فينال ديال بي ار موان كتساوي لنا ان فينال ديال اش 3 او بلس. إذا بما أنهم متساويين وكيتواجدو في نفس الحجم، كيكون التراكيز ديالهم كيفاش غيكونو؟ بطبيعة الحال يكونو بحال بحال، لأن نفس كمية المادة موجودين في نفس الحجم، إذا يكونو بحال بحال. إذا التركيز بي ار موان فينال كيساوي التركيز ديال اش 3 بلس فينال. إذا نعوضو الآن هنا، ومنه سيغما شنو غتولي هي لوندا بي ار موان، لأن حنا مطلوب منا التركيز اش 3 بلس، إذا غنخليو هاد بي ار موان نعوضوها باش 3 بلس. إذا بي ار موان نعوضوها بهادشي التركيز باش 3 بلس زائد لوندا هذا التركيز ديالو. إذا غنعملو به هنايا نعملو التركيز باش 3 بلس، إذا غتجينا لوندا ديال بي ار موان زائد لوندا اش 3 او بلس عامل ديال التركيز اش 3 او بلس في الحالة النهائية. إذا حنا كنبحثو على هذا نهزو هادشي ونقسمو عليه هنا، هاد سيغما نقسمو على هادشي. إذا التركيز اش 3 او بلس في الحالة النهائية كتساوي لنا الموصلية على لوندا ديال بي ار موان زائد لوندا اش 3 او بلس. إذا وصلنا الآن للتطبيق العددي. التطبيق العددي عندنا الموصلية راه حسبناها 0.428 سيمنس على المتر، ولي لوندا راهم عندنا في المعطيات. إذا عندنا هنايا لوندا 3.5 10 ناقص جوج زائد لوندا بي ار موان هي 7.8 10 ناقص 3.
إذا هنا التركيز غادي يخرج، نلقاو القيمة ديال التركيز هنايا اللي تنتبهوا له في هذه القضية ديال المواصلة، اللي تنتبهوا له في القضية ديال المواصلة، عقل عليها مزيان بزاف، لأن إلا ما حسبتيهاش غادي تغلط. هنا شنو فيها؟ شنو غنحسبوا التركيز ياك؟ منين؟ من العلاقة ديال المواصلة. فاش كنحسبوا التركيز انطلاقا من المواصلة، الوحدة باش كنلقاو هنا كيكون مول ماشي على اللتر، لا كيكون هو المول على المتر موان 3، لأن الوحدة العالمية ديال الحجم هي المتر مكعب، لأن هادي عندها سيمنس متر موان زان، وهادو سيمنس متر أو كاري مول موان زان. إذا هاد المتر مكعب كيطلع الفوق كيولي متر موان 3، إذا الحجم كيخرج بالمتر مكعب. عقل عليها مزيان، غير تحسب التراكيز انطلاقا من الموصلية. انتبه للوحدة ديال التركيز، غتخرج بالمول على المتر مكعب. إذا هنايا درتو هاد العملية هادي غتلقاو التركيز أطرو بلس شحال هو 10. إذا هنا غتجي 10 مول متر موان 3، كنضربوها في 10 أس ناقص 3 باش تولي بالمول على اللتر. كتجينا 10 أس ناقص 3 مول لتر موان زان، يعني هي 1 في 10 أس ناقص 2 مول لتر موان زان. هذا هو التركيز اش 3 بلس. وهذه اهم حاجه غتعقلوا عليها الان، هو اننا الا كنا غنحسبوا التركيز انطلاقا من العلاقه الموصليه، الحجم خصو غيكون عندنا تما بالمتر مكعب. هذا السؤال من بعد الان 3 قالك حدد نسبه التقدم النهائي للتفاعل ثم اكتب معادلته. اذا نديرو هنايا ثلاثة حدد نسبة التقدم النهائي للتفاعل حساب طو. إذا نعلم أن طو اش كتساوي؟ هي إكس فينال على إكس ماكس. إذا خصنا نمشيو الآن نحدو إكس فينال وإكس ماكس بطبيعة الحال من الجدول الوصفي. إذا نحدد إكس فينال وإكس ماكس. إذا قلنا إكس ماكس كنجيبوها من الجدول الوصفي، وإكس فينال كنجيبوها من المتفاعل المحيط. إذا من خلال الجدول الوصفي شنو عندنا؟ عندنا إكس فينال اش كتساوي؟ كتساوي لنا أن فينال ديال من؟ هي كمية المادة النهائية ديال اش 3 أو بلس، لأن هو اللي عندنا عليه معلومات. أن فينال ديال اش 3 أو بلس، وأن فينال اش 3 أو بلس شنو هي؟ هي التركيز اش 3 أو بلس مضروب في الحجم. كمية المادة هي التركيز في الحجم. الآن غنشوفو إكس ماكس. إذا إكس ماكس كتساوي لنا كمية المادة للمتفاعل المحيط اللي هو اش بي ار مقسوم على المعامل اللي هنا واحد. إذا هذه غتساوي صفر، إذا اش بي ار غتكون كتساوي لنا إكس ماكس. إذا إكس ماكس هي كمية المادة البيئية للمتفاعل المحيط اللي كتساوي لنا سي في. إذا طو شنو غتساوي؟ إكس فينال هي تركيز اش 3 بلس فينال في على إكس ماكس وهي سي في. إذا غتمشي في مع في غتبقى هادي التركيز اش 3 بلس شحال هو؟ حسبناه 1 في 10 أس ناقص 2 على سي هي 10 أس ناقص 2. إذا طو كتساوي 1. إذا التحول كي داير؟ تحول كلي، وبالتالي كان تحول كلي. إذا تحول كلي، وبالتالي معادلة التفاعل أشباه مع الماء هي غنجيو لهنا هاد جوج الأسهم نحيدوهم ونديرو سهم واحد. علاش؟ لأن التحول كلي. إذا مباقيش السؤال تما كتبوا هذا آخر سؤال، ونتلاقاو في التمرين الموالي إن شاء الله.